دقيت على باب الحياة لما انفزع قلبي. ايه ده عم عباسط؟ انفزع يا عم عباسط دي الدنيا هاصت، عايز ايه يا نجم؟ خد مني قلبي هديهولك وببلاش. اديني فزع اشتري وفلوسي كاش. بس كده احلى فزعه. مين طالب اخر فزعه كبيره؟ انا اللي طالبه يا ولا. يا عم عباسط انت هتاكل بايدك؟ انا اكل بالمعلقه. دي اخر واحده والناس طالباها. خدها يا عم. عن اذنك كده. ايه ده؟ بقى بعد كل اللي انا بديه مفيش شكرا مفيش ميرسي. كل سنه وانتم طيبين. اوعى تنسوا الفزعه. اصحى يالا.